وافقتنيش ده رد سمعته باستغراب وفاجئتني عشان شايفانا بس اصحاب ما وافقتنيش ده رد سمعته باستغراب وفاجئتني عشان شايفانا بس اصحاب وعشت الوقت ده كله وانا كلامها معايا طريقتها وخوفها ده ايه وبفتكر اللي كان بينا وانا مصدوم يا قلبي كنت من الاول مآمن ليه وعشت الوقت ده كله وانا موهوم كلامها معايا طريقتها وخوفها ده ايه قالت لي انسى عشان في حياتها حد خلاص قالت لي انسى بكل برود مفيش احساس مفيش احساس وقلت لها كلامي ده كله كان بهزار دي زي اختي وجوايا بدار في نار وعشت الوقت ده وعشت الوقت ده كله وانا ما